السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال، النسخة الجديدة من الكور. هذه الحصة الثانية، اللي ما شافش الحصة الأولى يمشي يشوفها لأنها شي حاجة ضرورية. وكما قلت لكم أن الميكانيك دو بوان ماتيريال خاصنا نضبطو المسائل ديالنا من الأول، يعني حيت نقولك الشابيتر الأولى الرابي الماتيماتيك خاصك تضبطها باش الشابيتر الثانية ما نلقاوش المشاكل صافي. والشابيتر الثانية حتى هي خاصنا نضبطوها باش ما نلقاوش في الشابيتر الثالثة مشاكل لان داكشي كيكون مترابط صافي. دونك هاد لو بوين راه شرحتها لكم في الحصه اللي فاتت، قلت لكم ضروري انكم تضبطوا الحاجه، ماشي تخطاو الشابيتر الاول دخل اون ديريكتومون في الشابيتر الثاني. الوغ نكملوا البرودوي فيكتوريال. لو برودوي فيكتوريال دو دو فيكتور اي في اي ان فيكتور، سي سامبلومون هادشي راه شفناه في الباكالوريا. لو برودوي فيكتوريال ديال واحد دو فيكتور راهم فيكتور. On a noté W égale U produit vectoriel V. شي حاجه بسيطه بزاف. غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك ديالها باش نستنتجوا حنايا الشكل ديالها كيفاش كيترسم. الوغ عندنا اول حاجه ديريكسيون. لا ديريكسيون راه شرحناها في الشابتر في الفيديو الاول، هو الاتجاه. الوغ الاتجاه شكون هو الاتجاه ديال دبليو اي او اورتوغونال ا يو اي ا في، يعني عمودي على او وعمودي على في. مزيان. الوغ اول حاجه عندنا نمثلوهم، ها هي نفترضوا ان هذه هي في ياك، وعندنا او هي هذه. سي تري بيان. اشنو كيشكلوا لنا هاد دو فيكتور؟ كيشكلوا لنا واحد البلا، يعني كيشكلوا لنا ها هي واحد المستوى، هذا مستوى. سي تري بيان. الوغ الا بغينا نرسمو واحد الحاجه اللي تكون عموديه على في وعموديه على او ان واحد، دونك خاصو يكون عمودي على البلاكان. نعطيو اكزومبل بسيط. عندنا هاد الورقه هادي مزيان. الوغ عندك هذا هو لا فيكتور الاول اللي بالخضر، وهذا هو لا فيكتور الثاني اللي بالزرق. شنو شكلوا لنا هاد المستوى، هاد لابلا. سي تري بيان. دونك باش انه يكون عمودي على هاد الجوج، يكون عمودي على هذا وعمودي على هذا، خاصو يكون عمودي على هاد المستوى كامل. سي بيان صافي. دونك يعني الا جينا نرسمو هنايا، دونك غادي يكون عمودي على اش؟ على المستوى كامل، يعني غادي يكون عمودي على المستوى كامل. سي تري بيان. الوغ هذا لا ديريكسيون، ولكن حنا ما عارفينش، يقدر يكون طالع للفوق يقدر يكون نازل لتحت صافي. سي تري بيان. يعني المهم حنا عرفنا الديريكسيون يعني الاتجاه ديالو. المهم هو هكا، راه قلنا اي حاجه متوازيه فان لهم نفس الاتجاه صافي. المهم غادي يكون في هذا اللاكس، هادشي خاصنا نفهموا انه غادي يكون في هذا اللاكس. الوغ نكملوا. السونس هو اللي يحددنا المنحى، واش من هنا للفوق ولا من هنا لتحت. مزيان. باش نحددوها pour la règle de terre bouchon صافي، باستعمال لا ريغل دو تير بوشون. الوغ شنو كتكون هاد لا ريغل؟ بسيطه بزاف، غنمثلها لكم انا غير بقرعه د الماء. هي نورمالمون كتمثل في البروف، غادي يشرحها لكم بمسمار، بحال الا بغيت تزير مسمار ولا تحل مسمار اكسيتيرا. تبع معايا. الا افترضنا اننا بغينا نحسبوا او، نسبقوا لا فيكتور او. الا بغينا نسبقوا او برودوي فيكتوريال في، شحال يساوي لنا؟ ركز معايا. الوغ ها او وها في، فين راه او؟ ها هي. وفي ها هي، يعني من او لو في غادي نمشي هكا، غنمشي هكا، غنمشي في هذا الاتجاه من او لو في. ها او برودوي فيكتوريال في، يعني انا غادي نمشي في هذا الاتجاه. اذا مشيت في هذا الاتجاه شنو غتوقع لهاد القرعه؟ شنو غيوقع لهاد البوشون؟ كما كتلاحظوا كيطلع للفوق، طلع للفوق. يعني اش؟ يعني يطلع للفوق، يعني عندنا لا فيكتور دبليو هنايا، ها هي اللي مثلنا هكا، يعني دبليو غادي يكون طالع للفوق، يعني غادي يكون هكا من هنا لهنا. دونك نسيو كولور اخر من هنا لهنا. دونك ها هي، دونك هذا دبليو. سي تري بيان. الوغ وإلا كان لاكس، كيفاش لاكس؟ يعني إلا كان في برودوي فيكتوريال او، اش غيساوي لنا؟ هنايا نشوفو اشنو عندنا. عندنا او في برودوي فيكتوريال، يعني غادي نمشي من في حتى لاش؟ حتى الاو.
يعني غادي نمشيو هكا، يعني نشدو هاد لابوشون وغادي نمشيو في الاتجاه المعاكس. اشنو غادي يوقع لهاد البوشون؟ غادي نزل لتحت، دونك هو تسد يعني نزل لتحت، يعني نزلات لتحت، يعني غادي يكون الاتجاه لتحت. ها هو مزيان. اشنو غادي يعطينا؟ غادي نسميوه اكزومبل لا فيكتور ايغريك، دونك هو اللي نازل، دونك لا فيكتور ايغريك اللي نازل. يعني هنا خاصنا نعرفوا واحد الحاجه تبقى معايا، الا سمينا هذا دبليو، الانفيرس ديالو شنو كيتسمى؟ الاكس ديالو كيتسمى موان دبليو، يعني هذا اللي سميناه كاع هو موان دبليو، يعني حنا نسميوه كاع موان دبليو. لا ما يلا سي بيان موان دبليو، موان دبليو سي تري بيان. الوغ ولا باستعمال كما قلنا داك ما يسمى بحال قلتي داك المسمار، حيت كندورو المسمار هكا شنو كيوقع؟ كيتحل، حيت كندورو هكا كيتحل، ولكن حيت كنديرو هكا كنسدو في المسمار، يعني كيهبط لتحت الا مشينا هكا. وكاينه طريقه الاصابع سي سامبلومون بسيطه. شوف معايا في طريقه الاصابع، ديما هذا هو دبليو، هذا هو اللي بغينا نشوفو حنا واش طالع الفوق ولا نازل لتحت. صافي مزيان. الو هاد الصبع الجوج، هذا الصبع الجوي ديما هو اللي كيكون في الاول. الا كان او هي الاولى هذه نسميها او، الا كان في هي الاولى هذه نسميها في، والاخرى غادي تبقى لا فيكتور الاخر اللي معاه. صافي نبداو بالاولى. اشنو قلنا؟ هذه او ها هي او، وهذه في ها هي في. سي تري بيان. اشنو عندنا او دايره هكا ها هي، وفي دايره هكا، دونك هذا مالو طالع الفوق، دونك ديما هاد الحركه كتكون، دونك هذا مالو ها انت، هذا ماشي هكا وهذا ماشي، دونك هذا مالو طالع للفوق. مزيان. ولا كان العكس، الا كان العكس هذا غادي نسميه في، غادي يكون داير بحال هكا، وهذا اشنو غندير بحال هكا، هذا نسميه في وهذا نسميه او، دونك في راه دبليو نازل لتحت. دونك هذه هي طريقه الاصابع، يعني ان الاتجاه غادي يكون لتحت. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. دابا نشوفوا الموديل، حيت كنقولوا الموديل يعني النورم. لا نورم ديال دبليو شكون هو؟ سي سامبلومون هو لا نورم ديال او في لا نورم ديال في السينوس الزاويه اللي بيناتهم. مزيان. كنعرفوا ان السينوس محصوره ما بين اش؟ من بين الواحد والناقص واحد. داكشي علاش درنا القيمه المطلقه باش اننا تكون موجبه. صافي، لان كنعرفوا ان لا نورم توجور بوزيتيف. مزيان. غتقول لي راه البروف ما حطناش هادي، ما حطناش لو فالور ابسولي، ولكن حاط لك ان هاد الزاويه هادي اكزومبل اللي سماك تيتا كيوك ان تيتا اصغر من بي. صافي، يعني اش يعني تيتا محصوره ما بين الزيرو و بي، يعني دايره بحال هكا. دونك حنا كنعرفوا السينوس داير بحال هكا، ياك متفق معايا؟ يعني من الصفر لبي مال السينوس دي توجور بوزيتيف. داكشي علاش كيوك تيتا صغر من بي وكيحيد لك لو فالور ابسولي. حنا درنا لو فالور ابسولي باش ما ندخلوش في هاد الاشكاليه كاع. سي تري بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. الوغ الا جيت انايا بغيت انا نحدد الدبليو، وين نحددو هاد الدبليو هادي؟ اشنو قلنا الدبليو اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا عفوا كتساوي لنا او برودوي فيكتوريال في. صافي سي تري بيان. الوغ اشنو كتساوي هادي؟ كتساوي لا نورم ديال هذا، لا نورم، دونك اون دي، دونك صافي دبليو راه كتساوي او برودوي فيكتور في. دونك هاد لا فيكتور شنو كتساوي؟ كتساوي لا نورم ديالو فاش؟ في لا فيكتور اونيتير. واحد لا فيكتور اونيتير، هادشي راه شرحناه في الحصه الفايته. نفترضوا ان لا فيكتور اونيتير ديال هذا هو هذا، نسميوه حنايا ان، فهمت لو ان، دونك كتعطينا ان، حيث افيك ان لو فالور ابسولي ديال عفوا لا نورم ديال ان شحال كيساوي لنا؟ واحد، لان هذا فيكتور اونيتير. سي تري بيان. دونك شنو كيساوي لنا هذا؟ عندنا لا نورم ديال دبليو راه عندنا هي لا نورم دو او فوا لا نورم دو في فوا سينوس تيتا، يعني حيت كنقولوا سينوس تيتا هي هاد الزاويه هادي تيتا اللي ما بين او و في. مزيان. فوا اش فوا ان في لا فيكتور ان. سي تري بيان. افيك ان تيتا اشنو قلنا معاه؟ مال هاد تيتا اصغر من بي. سي تري بيان. مزيان. اصغر من بي. صافي من زيرو بي، دونك محسوبه من زيرو و بي. الوغ نحيو ونكملو الكور ديالنا. الوغ
اول حاجه نشوفو هنايا وهي البروبريتي الجبريك. نبداو باول بروبريتي. عندنا لا فيكتور او برودوي فيكتوريال ديال لا فيكتور في بلس دبليو. دونك كنعرفوا ان لا برودوي فيكتوريال اي ديستريبيتيفيتي، يعني ديستريبيتيفيتي يعني نقدروا نشروه، يعني هذا نشروه عادي، نديرو هذا مع هذا، هي او برودوي فيكتوريال في بلس او برودوي فيكتوريال دبليو. دونك هادشي خاصكم تعرفوا، علاش؟ لان نخدموا فيه بزاف في الحصه الجايه، عفوا في الشابيتر الثانيه. مزيان، الا كان ان سكالير لاندا مضروب في في برودوي فيكتوريال دبليو، دونك هاد لاندا ماشي كتضرب هنا وكتضرب هنا، نو، كتضرب وحده فيهم صافي، كتولي لاندا في برودوي فيكتوريال دبليو، او ان هاد لاندا كنضربوها في دبليو، ما عندناش المشكل، او ان لاندا كنضربوها في دبليو. ولكن الخطا هو ان هاد لاندا تضربها هنا وتضربها هنا، دونك هذا خاطئ، خطا شائع كما كنقولوا. الوغ الا كانت او برودوي فيكتوريال في فانها كتساوي لنا موان، الا بغينا نقلبوهم كنديروا الاشاره موان في برودوي فيكتوريال او صافي. يعني هذا مالو ماشي سيميتريك، انتي سيميتريك، يعني هذه انتي سيميتريك، العمليه كتسمى انتي سيميتريك. سي تري بيان. الوغ نكملوا. الا كان عندنا U et V, deux vectoriels non nuls de la espace de dimension 3, يعني عندهم 3 dimensions, et E et V sont collinéaires. كتبوا هنايا. alors عندنا ان دونك عرفت ان U et V deux vecteurs non nuls وفي l'espace دي dimension 3، يعني كاينين في واحد l'espace ديال dimension 3 صافي. دونك حيث ان U، كتبوا هنا حيث ان V et U هادو سي دو فيكتور، كتبوا هنايا دو فيكتور بلا ما كتبوا هذيك نعاودوا الهضره دونك ديال انهم كولينيير اكسيتيرا سون كولينيير، نقولوا ان في اي اي سون كولينيير. ياك نحاولوا نزربيو شويه سون كولينيير. الوغ الا كانت او في سون كولينيير اش كيعني هذا؟ سيتادير اشنو كولينير؟ يعني ان او اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا واحد لاسكالير فاش في هادشي شرحناها في الحصه الفايته. مزيان. وبما انها كولينير فان او اون باراليل مع في صافي. سي تري بيان. الوغ فان هذا كيكافئ، الا كانت في اي او سون كولينير فانها كتكافئ ان او برودوي فيكتوريال في ايكال زيرو. سي تري بيان. يعني انا باش نبين ان واحد دو فيكتور انه متوازيين غادي ندير او برودوي فيكتوريال في وغادي يساوي لنا زيرو، غادي نقول انها متوازيين صافي، راهم انهم اون باراليل. سي تري بيان صافي. علاش؟ لان الا درنا او برودوي فيكتوريال في وكانوا اون باراليل يعني اش؟ يعني لا نورم ديالهم راه كتساوي صفر. علاش؟ لان نحسبوا السينوس ديال اش؟ سينوس ديال تيتا الا كان جوج متعامدين جوج متوازيين اشنو غادي يكون؟ عندي جوج احتمالات، يعني اما تيتا تساوي زيرو ولا تيتا كتساوي بي. متفق معايا؟ جوج احتمالات باش يكونوا دو فيكتور انهم باراليل، الا كانت الزاويه اللي بيناتهم زيرو ولا بي صافي. سي تري بيان. وكنعرفوا ان السينوس هكا الشكل ديالو السينوس. سي تري بيان. يعني في الصفر كيساوي لنا صفر وفي البي كيساوي لنا صفر صافي. يعني في الصفر غيساوي لنا صفر وفي السينوس بي غيساوي لنا صفر، يعني لا نورم كيساوي لنا زيرو، يعني ان او برودوي فيكتوريال في شنو كتساوي لنا زيرو. سي تري بيان. سي بيان، يعني شي حاجه باينه بزاف. الوغ نمشيو نكملو الكور ديالنا. الوغ دابا نشوفو تاني حاجه، غنشوفو signification دو برودوي فيكتوريال. الوغ غنرسموهم هنايا، نرسم واحد الشكل باش انه نفهمو مزيان. دونك هذا هو في وهذا هو لا فيكتور
U. سي تري بيان. شنو قلنا كيشكلوا لنا واحد المستوى؟ دونك هذا المستوى على شكل اش؟ على شكل متوازي الاضلاع، باراليلوغرام. غنكتبوا هنايا هذا على شكل متوازي الاضلاع، يعني باراليلوغرام. سي تري بيان. الوغ باش نحسبوا السورفاس ديال هاد الباراليلوغرام باستخدام البرودوي فيكتوريال ممكن. الوغ غادي نستنتجوها. عندنا لا سورفاس ديال هذا شنو كيساوي لنا؟ السورفاس ديال متوازي الاضلاع كنعرفوا ياك هو لا باز فاش في الارتفاع. صافي، هو لا باز يعني القاعده في الارتفاع، في الاوتور، ارتفاع. مزيان. الوغ شنو كيساوي لنا؟ شكون هي القاعده هنايا؟ هي هاد المسافه. هذا سي ان فيكتور. المسافه هذه، المسافه شكون هي؟ هاد المسافه هي لا نورم ديال او. ها هي لا نورم ديال او. متفق معايا؟ سي تري بيان. في الارتفاع، الارتفاع ديال هذا راه باين هو هذا من هنا لهنا. دونك هذه نسميوها اش، وهاد الزاويه هذه نسميوها تيتا. سي تري بيان. مزيان. يعني اش في الارتفاع فوا المسافه اش. الوغ اشنو عندنا؟ عندنا ان السينوس تيتا اشنو كتساوي لنا؟ الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل هنايا هو اش مقسوم على الوتر. شكون هو الوتر؟ هو لا نورم ديال في، هاد لا فيكتور في يعني لا نورم ديال في، او ما يسمى بالموديل. بحال اسماء كتختلف صافي. الوغ تبع معايا اش على حنا جبنا اش. دونك اش شنو كتساوي لنا؟ لا نورم دو في ما سي تري بيان في السينوس تيتا. يعني نجي نعوضوها هنايا. يعني شنو كتساوي لنا هادي؟ سي لا نورم دو او فوا لا نورم دو في فوا سينوس تيتا. صافي، حيت كنقولوا ارتفاع اش راه كيكون موجب. صافي، دونك اش راه هي موجبه، دونك هذا سينوس راه كيكون موجب، دونك تيتا تكون مالها صغر محصوره ما بين صفر و بي. سي تري بيان. يعني هذا راه بوزيتيف باش ما دوك لوكا ديال لو فالور ابسولي اكسيتيرا. دونك هادي اكزاكتومون هي هادي. دونك هادي ايكال لا نورم دو دبليو، الموديل ديال دبليو. سي تري بيان. يعني بصفه عامه الا بغيت نحسب انا السورفاس ديال متوازي الاضلاع اون ديريكتومون كتساوي لنا لا برودوي فيكتوريال ديال دو فيكتور. يعني البرودوي فيكتوريال دو او يعني او برودوي فيكتوريال في، يعني لا نورم ديالهم. سي بيان. هنا كيفاش كنحسبوا لا سورفاس ديال متوازي الاضلاع. الوغ من هنا نقدروا نستنتجوا السورفاس ديال تريونغل المثلث. الوغ الا جيت انايا وهزيت غير هاد البارتي هادي قسمتو على جوج. كنعرفوا ان الا قسمنا متوازي الاضلاع على جوج غادي يعطينا جوج مثلثات. دونك حنا نحسبوا غير هاد المساحه هادي. مزيان. حسبنا السورفاس ديال هذا كامل. مزيان، نقسموها على جوج وتعطينا السورفاس ديال تريونغل. يعني هادي نجيو اس شنو كتساوي لنا؟ او. وهذه شفناها في البكالوريا، قريناها في البكالوريا في الهندسه الا بقيتو عاقلين، في مقسوم على جوج. هذا هو المساحه ديال تريونغل. مزيان. يعني السورفاس ديال تريونغل سي لا سورفاس، كتبوا هنايا سورفاس دو تريونغل. سي تري بيان. الوغ كنا دونك كتقول دونك نجيو نبدلوها هنايا، نمحيو هادشي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. يعني الا كان عندنا واحد المثلث هكا، مثلث، الوغ كنشوفوا هذا وهاد لا فيكتور. دونك هاد المسافه ديال هادي من هنا لهنا، هاد لا فيكتور هذا وهاد لا فيكتور هذا الا سميناه سميو هذا فيكتور في، دونك وي في وهذا او. سي تري بيان. وبغينا نحسبوا لا سورفاس ديالها اون ديريكتومون كنقولوا لا نورم دو اي برودوي فيكتوريال في مقسوم على جوج. صافي، اون ديريكتومون كتجبد السورفاس ديال التريونغل. الوغ غنمحيو هادشي ونكملو الكور ديالنا. الوغ دابا غادي نمشيو ثالث حاجه وهي برودوي فيكتوريال اون فونكسيون دو كومبوزونتي.
الوغ غادي نشوفو كيفاش هاد البرودوي فيكتوريال هذا اون فونكسيون ديال، يعني نحاولوا اننا نخدموا في هذاك في واحد ليسباس دو ديمونسيون 3، ديمونسيون 3 باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ تبع معايا، نكتب سوا ا اي بي، ا اي بي نديرو المتجهات دو فيكتوريال، دو فيكتوريال. الوغ دو فيكتوريال exprimé dans la base, واحد la base, la base orthonormée, نكتبوها هنا dans la base orthonormée. donc بالنسبة لا باز orthonormée راه شرحنا لا باز orthonormée اي جي كا. مزيان، يعني حيت كنقولوا انه في واحد لا باز اوتونومي اي جي كا، يعني لا فيكتور ا اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ا اكس ا ايكغيك ا زد، يعني في 3 ديمونسيون. دونك وهادو كاين في الاحداثيات اي جي كا. لا ميم شوز بالنسبه لبي، كيساوي لنا بي اكس بي ايكغيك و بي زد في الاحداثيات اي جي كا. سي تري بيان. الوغ حنا الهدف ديالنا هو نحسبو لا برودوي فيكتوريال، يعني ا برودوي فيكتوريال بي. سي تري بيان. شنو كيساوي؟ الوغ لا يعني شنو كيساوي؟ كيساوي لنا ا اكس في ا ايكغيك ا زد برودوي فيكتوريال بي اكس بي ايكغيك و بي زد. سي بيان. الوغ باش نحسبو ديما كنمحيو هذا. دونك الديمونستراسيون ديالو راه ساهل بزاف. دونك نحسبوها، اهم حاجه هو كيفاش تحسبها. سي سامبلومون هادشي شفنا في البكالوريا، كنشطبو على الاول، كنديرو هدف هذا ناقص هدف هذا، صافي. يعني كتساوي لنا ا ايكغيك في بي زد ناقص ا زد في بي ايكغيك، صافي. اشنو درنا؟ هاكا هدف هذا ناقص هدف هذا. مزيان، كتكون هنا الزائد ناقص الزائد. دونك هنا تكون عندنا الزائد فاش في اي، لا فيكتور اي بلوس. واش بلوس لا موان؟ عندنا الثانيه هي موان. اشنو غنديرو؟ غنشطبو عاوتاني على هذا ونديرو نفس العمليه، هدف هذا ناقص هدف هذا. يعني نديرو ا اكس في بي زد ناقص ا زد في بي اكس. مزيان. فاشنو؟ فالمتجهه شكون الجوجه؟ هي جي، لا فيكتور يونيتير جي بلوس، ها هي بلوس لان بلوس موان بلوس. كنشطبو على لا ديغنيير ونفس العمليه، هدف هذا يعني عطينا ا اكس في بي ايكغيك ناقص ا ايكغيك في بي اكس، ا ايكغيك في بي اكس. سي تري بيان. فالمتجه هكا. دونك احنا حددنا لا برودوي فيكتوريال ديال دو فيكتور، صافي. مزيان بالنسبه لا ديمونسيون 3. الوغ بالنسبه للديمونستراسيون ديالها راه شي حاجه بسيطه بزاف. دونك بلا ما نطولوا في الكور، دونك نحاولوا اننا ما نديروش الديمونستراسيون ديالها لانه بسيط بزاف. عارف الديمونستراسيون، في لا ديمونستراسيون ديك خاصها بحاجه وحده، هو انه الا كان عندنا اي برودوي فيكتوريال نفس العنصر، شحال كتساوي لنا زيرو، صافي. حيت غنجيو حنا نديمونستراسيون تكون اي برودوي فيكتوريال اي يعطيك زيرو، صافي. ولكن الا كان جوج عناصر كيختلفوا بحال اي برودوي فيكتوريال جي، فانه كتساوي لنا كا. سي تري بيان. دونك هادشي غادي ندخلو له في لا باز ديريكت باش ما نعاودوش الهضره جوج مرات. دونك نمحيو ونشوفو لا باز ديريكت. الوغ بالنسبه لا باز ديريكت ركز معايا مزيان. الوغ فوقاش كان ديما في لي زيكزيرسيس في لي زيكزام تلقى هاد الجمله هادي اون، ها هي ان باز اوتونومي ديريكت، اوتونومي ديريكت.
ديريكت. خاصك تعرف المعنى ديالها، كيقولك دون ان باز اوتونومي ديريكت وكيكمل الجمله. دونك حتى هذه خاصك تعرفها. دونك حيت كنقولوا اورتو راه شرحنا يعني اش، يعني اورتو غونال يعني عمودي، يعني ان الا حنا خدمنا في واحد لابلا اكزومبل في واحد لابلا انا سمو يا في واحد لابلا اكس ايغريك زد، يعني كيكون عنده واحد لا فيكتور يونيتير اي ولا فيكتور يونيتير هنايا عفوا اي وهنا جي وهنا كا مزيان، فانه اوتونومي يعني ان هادو متعامدين. حيت كتسمع اوتو يعني اوتوغونال، يعني ان الفيكتور يونيتير ديال هاد الريبير مالو متعامدين، يعني اي كيعامد لنا لا فيكتور جي و جي كتعامد لنا كا. سي تري بيان. ثاني حاجه وهي نورمي. نورمي يعني ان لا نورم ديال اي مالها كتساوي لنا لا نورم دو جي كتساوي لنا لا نورم دو كا. شحال كتساوي؟ كتساوي واحد. هادشي قريناه لان هادو سي ان فيكتور يونيتير. شكون هي كلمه ديريكت؟ ديريكت راه بسيطه بزاف. يعني اش؟ يعني ان الا درت انا اي برودوي فيكتوريال جي كتعطيني ديما العنصر الثالث كا. صافي غنديمونطريو على هادي. تبع معايا، شوف معايا. اي برودوي فيكتوري جي في الراي هي اي هي جي، يعني ها هي اي وجي. اشنو شكلوا لنا هاد اي وجي؟ شكلوا لنا هاد المستوى. سي تري بيان. هاد المستوى شكون اللي عمودي على هاد المستوى؟ هو البرودوي فيكتوري هو كا، هو عمودي على هاد المستوى كا طالع الفوق. يعني علاش واش طالع الفوق ولا هابط؟ اشنو كنلاحظوا هكا؟ دونك هكا مالا بحال كنحلوا قرعه، دونك طالع للفوق، يعني راه كا طالع للفوق. دونك داكشي علاش درنا كا. وكان الاكس غنديرو موان كا. صافي. لا ميم شوز ها حنايا نعاودو نديمونطريو على الاخرى. هذا جي برودوي فيكتوريال كا اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اي. اي علاش؟ لان الا خدينا جي وكا اشنو شكلوا لنا؟ شكلوا لنا هذا المستوى هذا اللي الفوق، شكلوا لنا هذا المستوى. صافي. غنقولك شكون اللي عمودي على هذا المستوى؟ تقول لي ها هو هاد لاكس اكس هو اللي عمودي على هذا المستوى هذا. دونك هاد اي راه عمودي على المستوى، دونك كتعطينا اي. باش عرفناها واش اي واش داخله ولا خارجه من ليه، حيت عندنا ها هي جي كا، يعني كنديرو هكا شنو حيله كنفتحو المغطى، يعني خارجه هكا، يعني اي غتكون بلس اي. سي تري بيان. الوغ لا ديغنيير تكون هو الا كان عندي كا برودوي فيكتوريال اي اشنو كتساوي لنا في الراكا هكا في الرأي ها هي اي. اشنو شكلوا لنا؟ شكلوا لنا هذا المستوى هذا. مزيان. شكون اللي عمودي على هذا المستوى هذا؟ غتقول لي جي. مزيان. غنقول لك كا وجي دايرين هكا، يعني اشنو؟ يعني كندور هكا، يعني بحال كان المغطى كنحلها، يعني جي مالها خارجه، وإلا خارجه كتكون بلس جي يعني جي. دونك ومن هنا كنسجلوا واحد اللعيبه. دونك نتايا ما كتبقاش حافظ عليهم هكاك، لا كتعقل عليهم بحاجه سهله. كدير اي تبع معايا هاد لا ميثود ديما كتكتبها عندك باش انك كيسهل عليك الحساب. ها انت اي من اي اشنو عندنا؟ عندنا جي، ومن الجي عندنا اش؟ عندنا كا، ومن كا راجعين لاش؟ الاي. مزيان. اي جي كا ديما كتكتبها هكا، ديما اي جي كا. مزيان. لاش نافعانا هادي؟ الا عطاك اي جي ها هي، الا عطاك اي برودوي فيكتوريال جي اون ديريكتومون كتحط له كا على حساب السماء اي جي كتحط له كا. وإلا عطاك جي كا كتحط له اي ها هي، وإلا عطاك جي كا كتحط له اي. سي بخي بيان. وإلا عطاك كا اي كا برودوي اي اشنو كتحط له؟ كا اي غتحط له جي. سي بيان. ولكن الا عطاك العكس، اكزومبل عطاك عطاك هكا اكزومبل ديال هذا لانفيرس ديال هذا، نقولو جي برودوي فيكتوريال اي. نورمالمون هذا قرينا، يعني غادي يكون الموان. الا بغينا نقلبو غادي يكون موان، يعني موان كا. مزيان. اجي نستنتجوها هنايا. عندك جي برودوي فيكتوريال اي في راه جي، ها جي برودوي فيكتوريال دو، يعني غادي يمشي هكا، يعني غادي يمشي عكس الاتجاه. هذا راه البلوس عكس الاتجاه، يعني موان، يعني غادي يعطينا موان. الموان كا، موان كا. سي تري بيان. دونك انا بغيتك تحفظهم بهاد الطريقه، لان هاد الطريقه هي اللي بسيطه، هي باش كيخدموا الناس. الوغ شوف معايا لا ميم شوز هنا. الا درنا كا برودوي فيكتوريال جي ها هي في الراكا ها جي، يعني عكس سام،
يعني تعطينا موان اي. وهذا راه قلنا ديريكت ديما هاد دو فيكتور كيعطيونا لو فيكتور الثالث صافي باش ما تنساش. دونك ولا ديغنيير وهو ان اي برودوي فيكتوريال كا اشنو يساوي لنا اي هكا عكس السام يعني موان جي. وإلا بغيت ديمونطريها تقدر ديمونطري اكزومبل ناخدو حنا العنصر الاول جي اي فين راه جي اي ها جي ها اي يعني غادي نمشي هكا حيت انا نمشي هكا شنو غادي يوقع هادي هبط يعني جي اي غندير هكا يعني بحال كنسد القرعه يعني الاتجاه غادي يهبط هكا. اشنو هذا سميتو الانفيرس ديالك يعني موان كا. داكشي علاش سمينا موان كا هنا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان لانها مهمه بزاف باش ما نلقاوش المشاكل في الشابيتر الثاني. الوغ نمحيو ونكملوا الكور ديالنا. الوغ دونك هاد لو بوين البساط اللي كنشرح راه هما اللي هما اللي زعما اللي كتوقع فيهم مشاكل من بعد حيت ما كتكونش ضابط هادشي كيجيك الكور ديال الميكانيك شويه صعيب. ميكانيك دو بوين كيجيك صعيب ولكن الا ضبطتي هادشي من الاول غادي يجيك داكشي بسيط بزاف غير التطبيق وصافي. شي سامبلومون كثرت التمارين صافي وما كيوقع لك لا مشاكل لا والو بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال. نشوفوا خامسا دوبل برودوي فيكتوريال. دونك كتبوا هذه كتحفظ سي سامبلومون بلا ما نديمونطيو عليها نطولوا الكور بزاف لان البروف ما كيقولكش لا ديمونطري لا والو. دونك هادشي خاص تكون حافظو صافي. في لانه هو كيعطيك بروبليم خاصك انت تخدمو. عندك او برودوي فيكتوريال في برودوي فيكتوريال او هذا شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا او سكالير في دوبل في عفوا فاش في ناقص او برودوي سكالير في فوا دوبل في. دونك نحيو هادشي فوا دوبل في. دونك هاد الغولاسيون كتحفظ هي كتسمى دوبل برودوي فيكتوريال. دوبل برودوي فيكتوريال سي تري بيان. الوغ نشوفو سادسا وهي البرودوي ميكست. هنايا هاد ميكست راه ماشي تاكوس ميكست ركز معايا مزيان راه برودوي ميكست. الوغ قلنا عندنا واحد لو 3 فيكتور نو نول ها هي في اي دبليو اي يو. دونك هادي في 3 فيكتور نو نول. on a appelé produit mixte نوطي باش كنرمزولو دائما كنرمزولو بهاد لو فيكتور اللي عندنا كنديرو او فاصله في فاصله دبل كنرمزولو هكا مزيان. السؤال اشنو كيساوي لنا؟ شي سامبلومون كيساوي دونك ميكس كما قلنا دوبل في سكالير ديال اش ديال او برودوي فيكتوريال في. غير خاصك تعرف الترتيب وصافي مزيان. الا اخترتي انت دوبل في هنايا كدير فوا دونك دوبل في شكون اللي تابعها او راه بحال كدور هكا تابعها او عاد في عاد او عاد في. راه هاد الكتابه راه اكزاكتومون كتساوي يقدر يكتب لك هادي يقدر يكتب لك يبدا لك هو من في يعني في فوا عاش. دونك راك عارف الترتيب في شكون اللي وراه دوبل في شكون اللي وراه دوبل في او يعني برودوي فيكتوريال او راه اكزاكتومون كتساوي لنا او الا اخترت انا او هي الاولى فوا في برودوي فيكتوريال دوبل في. دونك هادشي خاص تعقل عليه. الوغ باش نديمونطريو عليه راه غادي نطولو بزاف في الكور الاحسن اننا نحطو لا ريلاسيون ديريكت لانها خاصها تكون غير مضبوطه في العقل يعني خاصك تحفظها وصافي. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الثالثه ان شاء الله في الميكانيك دو بوين ماتيريال. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال.